باسم مرسي مع سهام صالح. تقريبا اللقاء ده خلاص لازم نتعود عليه الايام اللي جايه، والمره دي باسم قال كل اللي جواه، بمعنى اصح طلع كل الاعلام على المسرح. تعالوا نشوف باسم مرسي قال ايه واتكلم ازاي بكل رجوله. بس قبل ما تتفرج على الفيديو اوعى تنسى الشير والمتابعه واللايك، عشان طول ما انت معايا هتشوف كل الجديد. تعالوا نشوف باسم مرسي قال ايه وبعد كده نبقى نعلق عليه. تعالوا نشوف. بتشوف ماتش سيراميكا سهل ولا صعب؟ سيراميكا ماتش صعب طبعا، بس الزمالك ان شاء الله هيكسب. بس الناس المتبرعين شويه، اللي انا بسمع ارقام اللي متبرع لكل لاعب من سيراميكا ب1,000,000 جنيه وب 500,000 جنيه ويعني ايه يا جدعان؟ احنا بالله بيحصل انت كل مصدقها يعني؟ كل الله اعلم، ممكن تكون حقيقه وممكن تكون كده. انت بس ليه ما ماشي في بيطلعش سكه انك مصدقها؟ وانت ليه مش ماشيه في سكه ان انا مش مصدقها؟ وبعدين ليه نتحمل ذنوب؟ تسمع عن مقوله ما فيش دخان من غير نار. يعني ما فيش حاجه بتتقال النهارده في 26 الحاجات دي ما بتتقالش. الحاجات دي ما بتتقالش ليه الا دلوقتي؟ اقدر اكد لك، وعماد مأكد لي ان في دخان بلا نار. لا والله العظيم عماد. اشمعنى ما بيظهرش الدخان الا مع الزمالك؟ اشمعنى يعني ما بيقولوش الكلام ده على الاهلي؟ هو اللي عايز يعمل حاجه زي كده هيطلعها للاعلام وهيسربها ليه؟ ايوه ليه؟ ضغط نقعد نحط ضغط على الناس. انت سمعت الكلام ده بودنك؟ ايوه ولا عشان لعبت في سيراميكا فمتوقع ان هو ده يكون اللي حصل؟ ما هو كده اصلا هو رئيس نادي سيراميكا، هو كده رئيس نادي سيراميكا، هو اصلا كده اهلاوي. يعني فمبدئيا يعني ايه امال هيبقى سيراميكا؟ يعني لا انا بقول لك يعني الكلام ده يا جماعه بقول لك عايشين في نظريه المؤامره. أيوة. احنا عايشين في نظريه المؤامره. انتوا عايشين احنا بنحب نظريه المؤامره. انتوا معلش احنا كزمالك بنحب عايشين. ما هو انتوا اللي وصلتونا لنظريه المؤامره بالمؤامرات اللي انتوا بتعملوها علينا. اللي هم احنا مين؟ والله العظيم ثلاثه. لا اعرف احنا مين. سهام الزمالك بيلعب نهائي افريقيا ومفيش اخبار بتنزل خالص الزمالك بيلعب نهائي افريقيا يا سهام. انت شوفي كده السوشيال ميديا، شوفي الاعلام كده، شوفي انا مش بشوف الاعلام. وشوفي الناس على السوشيال ميديا. طلع بعد الماتش الاعلام هنطلع بقى بعد الماتش بعد الخساره بقى ونتكلم بقى، والزمالك كان لازم يعمل. الاعلام والسوشيال ميديا يا كابتن باسم. لا في بعض الاعلاميين في بعض الاعلاميين المنتمين للنادي الاهلي ما بيتكلموش، ما بيجيبوش سيره خالص الماتش بتاع النهائي. احنا كنا بجد الله ينور يا باسم، قلت كل حاجه كان نفسنا نقولها من زمان. كان فين الاعلام ده قبل ماتش الزمالك؟ كان فين الاعلام اللي طالع يحلل من دلوقتي ويقول الزمالك اتغلب ليه؟ كنتوا فين؟ ما كانش فيه اي برنامج بيتكلم وبيقول ان في فريق مصري بيلعب على نهائي بطوله قاريه. الكلام ده كان هيحصل لو كان مع النادي الاهلي؟ لا طبعا، كان هيقول لك الصفقات الكبيره، الاهلي بادائه العالي، الاهلي بيشرف مصر. لكن على الزمالك بالظروف اللي هو فيها دي ممكن ياخد بطولتين، بطوله قاريه وبطوله محليه، الكل عامل ودن من طين وودن من عجين.